السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد على القناة. كيف العادة جبت لكم اليوم تشكيلة رائعة من جديد جليلبات رمضان 2025، موديلات جديدة تجمع بين الأصالة المغربية والتصاميم العصرية اللي كتعطي لمسة ديال الأناقة لكل سيدة مغربية. حاولت نختار لكم أجمل وأحدث التصاميم باش تلقاو الإلهام لإطلالاتكم الرمضانية. خليكم معايا حتى النهاية وما تنسوش تشاركونا رأيكم على أكثر موديل عجبكم في التعليقات. نبداو مع هاد الجلابه هادي اللي كيف ما كتلاحظوا معايا كتجي مع القميص ديالها. شوفوا معايا الخديمه كيفاش كتجي، جليلبه كتجي مخدومة بزواق ديال المعلم. شوفوا معايا les détails ديال الخديمه، زواق ديال المعلم كذلك تيجي في الايدين في جهة الصدر. شوفوا معايا هنايا صوره كتوضح لكم اكثر واكثر هذا الموديل كيفاش كيجي في الخديمه ديالو. زواق ديال المعلم كذلك تيجي داير بالقب كيف ما كتلاحظوا معايا، وكتجي بفصاله عادية simple مع الفتيحات اللي كيجيو في الجناب. ندوزو لهاد الجلابه هادي اللي كتجي انيقه وراقيه كيف ما كتلاحظوا معايا، كتجي مخدومة بالزواق ديال المعلم هابط حتى لتحت، كتجي ب la coupe مخزنيه. القميص ديالها كيجي بالطرز اللون في اللون كيف ما كتلاحظوا معايا، والراندا جليلبه هماويه. بالنسبة للقميص ديالها كيجي في ال rose bébé كيف ما كتلاحظوا معايا، والزواق ديال المعلم حتى هو جا نفس اللون ديال القميص اللي معاها. ندوزو لهاد الجلابه هادي، شوفوا معايا اللي كتجي في ال orange مع القميص ديالها اللي كيجي في الاخضر زيتي. شوفوا معايا كيفاش جات غزاله، ال mélange ديال الالوان كيفاش جا رائع. شوفوا معايا الضريس اللي كيجي في القميص كذلك في الجلابه. وبالنسبة للقميص كيف ما كتلاحظوا معايا فهو كيجي بالراندا حصيره. جليلبه كتجي ب la coupe مخزنيه، شي حاجة هماويه. ندوزو لهاد الجلابه هادي كذلك اللي كتجي مخدومة بالراندا. شوفوا معايا الخديمه، الراندا كتجي هابطة حتى لتحت، فتيحات في الجناب، فصاله مخزنيه. شوفوا معايا الخديمه، الراندا كتجي في الجلابه كاملة، الايدين كيفاش الخديمه جات فيهم. القميص كذلك حتى هو كيجي بالراندا. شوفوا معايا تفاصيل الخديمه، جليلبه كتجي مخدومة كاملة، اللون في اللون، موديل راقي وانيق. ندوزو كذلك لهاد الجليلبه هادي. شوفوا معايا جليلبه راقية كذلك اللي كتجي مع القميص مخدومة بالراندا. القميص مخدوم بالطرز وبالراندا كيف ما كتلاحظوا معايا، شي حاجة اللي متقونه. الخديمه كيفاش كتجي، الجليلبه كتجي ب la coupe مخزنيه، الايدين كيجي فيهم تدراس كيف ما كتلاحظوا معايا. وهنا ندوزو لهاد الجلابه هادي اللي كتجي كذلك مع القميص مخدومة بالطرز اللي جاي في جهة الصدر كاملة. شوفوا معايا جليلبه مخزانيه مع الفتيحات اللي كيجيو كذلك في الجناب. ال mélange ديال اللونين كيفاش جا رائع جدا في اللبسه ديالو، موديل انيق لعشاق الالوان الترابيه. شوفوا معايا هاد الجلابه كذلك اللي كتجي مع القميص ديالها. بالنسبة للجليلبه مخدومة بالزواق ديال المعلم. شوفوا معايا هنا الفيديو كيقربكم اكثر واكثر من تفاصيل الخديمه ديال هاد الجلابه هادي. شوفوا معايا كذلك ال mélange ديال الالوان الاخضر مع ال orange كيفاش جا رائع. وندوزو لهاد الجليلبات هادو اللي كيجيو simples مخدومين بالزواق ديال المعلم، في نفس الوقت كيجيو انيقين راقيين ومريحين في اللبسه ديالهم، واللي كيجيو بلوينات مختلفين. شوفوا معايا بالنسبة لهاد الجليلبات هادو كيجيو classe في اللبسه، يتلبسوا هكا في شهر رمضان ان شاء الله. ندوزو لهاد الجلابه هادي اللي كتجي deux pièces. بالنسبة لهاد الموديل كيجي مع القميص مخدوم بالزواق ديال المعلم. الجليلبه كتجي بثوب المبرة كيف ما كتلاحظوا معايا في اللون الاصفر، القميص في اللون الموف، جا ال mélange رائع كيف ما كتشاهدوا معايا. غادي ندوزو دابا الفيديو اللي كيقربكم اكثر واكثر من تفاصيل هاد الجلابه كيفاش كتجي في اللبسه ديالها. كيف ما كتشاهدوا معايا الفتيحات ديال الجلابه كيجيو طالعين باش كيجي القميص ديالها باين، وكذلك القميص كيجيو فيه الفتيحات ولكن هابطين. هنا نفس الموديل تقريبا، الاختلاف فقط في اللوينات وفي الزواق ديال المعلم. كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا القميص كيجي في ال rose fuchsia مخدوم بالزواق ديال المعلم. الجلابه كتجي كذلك في اللون bleu marine، جا رائع جدا هذا ال mélange ديال اللونين. وشوفوا معايا كذلك هذا الموديل اللي حتى هو كيجي رائع. شوفوا معايا القميص كيجي في اللون الاصفر مع الجلابه اللي كتجي في ال orange، كذلك كتجي غزاله في اللبسه. وشوفوا معايا هاد الجليلبه هادي، شوفوا معايا تفاصيل الخديمه كتجي بالراندا والطرز. شوفوا كيفاش كتجي اللوينات اللي مدخلين كيفاش جاو متناسقين مع بعضهم وضافوا واحد الجمالية على الجلابه. بالنسبة لهاد الجليلبه هادي فهي كتجي كذلك بالطرز اللي كيجي في الايدين، كيف ما كتلاحظوا معايا الخديمه ديالها كيفاش كتجي. فصراحة موديل انيق جدا بالنسبة للسيدات اللي كيعجبوهم هكا جليلبات بوحديتهم بلا قميص. فشوفوا معايا كيفاش كتجي في اللبسه ديالها، حتى هي كتجي ب la coupe مخزنيه. وندوزو دابا لعشاق اللون الاسود، جليلبه اللي كتجي مخدومة بالراندا وبالطرز. شوفوا معايا الايدين كذلك تجي فيهم الطريزه، القميص كيجي مخدوم كذلك بالراندا. ندوزو لهاد الجليبه هادي لعشاق اللون bleu ciel. شوفوا معايا كيفاش كتجي في الخدمة ديالها، حتى هي كتجي بالراندا والطرز بالوينات رائعين مدخلينهم في الطريزه. شوفوا معايا ما شاء الله. هنا غنكونوا قربنا من نهاية الفيديو. شكرا بزاف على المتابعة، نتمنى يكون نال اعجابكم وتكونوا تعرفتوا على جديد الجلابه المغربية لرمضان 2025. ما تنساوش تخليوا لنا ارائكم في التعليقات وتشاركونا شنو هي اكثر جلابه عجباتكم، واذا عندكم افكار او طلبات لفيديوهات مقبله مرحبا بكل اقتراحاتكم. تابعونا ديما باش تشوفوا الجديد ديال الموضة التقليدية المغربية. إلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.